الان غادي نبداو نتعرفوا على بعض الخاصيات ديال لي سويت اكستريت بخصوص يعني بالضبط لا ليميت. اذا سواء une suite numérique سواء كانت réelle ou bien complexe et elle appartient à K. K ça veut dire imma elle appartient à R ou bien elle appartient à C. Si UN يعني هاد la suite numérique converge vers elle يعني convergente والليميت ديالها هي elle. Alors toute suite extraite de UN converge vers elle. Alors il est quand UN converge vers elle alors les suites extraites ديالك كاملين كلهم converge vers elle. نديروا لا démonstration. اول حاجه قالوا لنا بان لا سويت ديالنا UN مالا converge vers elle quand n يعني كيمشي للانفي. alors دونك نبداو البرهان. دونك نديرو في الاول soit epsilon supérieur strictement à 0. هادشي شفنا في لا ديفينيسيون في الفيديو الاول ديال الكونفرجونس والديفيرجونس دو سويت نيميريك. alors il existe بما ان يعني epsilon supérieur strictement à 0 donc il existe un grand n qui appartient à n tel que pour tout n appartient à n il est qu'un n supérieur ou égal à n implique que la valeur absolue de un moins l ou bien le module de un moins l inférieur strictement à epsilon. Donc, je vais donc pour tout n appartient à n avec n supérieur ou égal à n implique pour tout n appartient à n il est qu'un n supérieur ou égal à n. ياك ودابا انا غادي نختار واحد لا سويت اكستريت ديال يو ان. داك لا سويت اكستريت غنسميوها يو سيغما دو ان هي لا سويت اكستريت. ما نساوش سيغما سي اون ابليكاسيون دو ان دون ان est strictement croissant. alors بما ان ان كبر من ان وسيغما كي دايره سيغما est strictement croissant دونك كايني هذا باللي سيغما دو ان كبر من سيغما دو ان. donc sigma de n أكبر من أو يساوي sigma de n. ياك donc implique نديرو la valeur absolue ou bien le module. دابا شنو غادي نكتبو؟ كنا كاتبين الفوق un moins n. إلا كان n كبر من n حتى sigma n كبر من sigma n. ما نساوش بأن sigma n راه هذا appartient à r عدد صحيح طبيعي وحتى هذا appartient à n دونك ما عندناش مشكل مادام هذا كبر من هذا. وحنا شنو كنعرفوا على يو ان سي اون سويت كونفرجونت. مثلا نعطيك انا غير مثال. الا كان عندك مثلا نقولوا هاد سيغما دو ان مثلا هي 5 غير مثال باش نفهموا هي 5 وعندنا هاد سيغما دو ان راه هذا عدد صحيح طبيعي نسميه هنا ان. الا كان ان كبر من 5 دونك لا فالور ابسولي ديال يو ان موان ال صغر من ايبسيلون ou bien le module. دونك انا نفس الشيء هاد 5 هو بحال لي سيغما دو ان لحقاش سيغما دو ان ابارتيان ا ان ياك. وهنايا هاد سيغما بلاص هاد ان هادي عندك سيغما دو ان. دونك هنا شنو كتب عندك ان كتبنا هنا ان. دابا ما عنديش ان انا هنايا بلاص هاد ان هادي عندك سيغما دو ان. دونك حتى هنايا شنو خصك تكتب سيغما دو ان مالا انفيريور ستريكتومون ا ايبسيلون. وهاني استطعت نوصل للنتيجه اللي بغيت. شوف منين بديت استطعت نبرهن بأنه pour tout n appartient à n avec n supérieur ou égal à n la valeur absolue ou bien le module ديال u sigma n moins l inférieur strictement à epsilon. ودابا شنو غنديرو غنجينيراليزيو النتيجة. donc finalement شنو غادي نقولو donc pour tout epsilon supérieur strictement à 0 il existe un grand n qui appartient à n tel que pour tout n appartient à n avec n supérieur ou égal à n هذه implique شنو كاين النتيجة التالية la valeur absolue ou bien le module u sigma n moins l inférieur strictement à epsilon. وهذا شنو كيعني بأن هاد لا سويت extraite اللي هي u sigma n حتى هي converge vers l quand n tend vers l'infini. وبالتالي هذه هي الخاصية. إلا كانت UN converge vers elle هاد لا سويت نيميريك alors toutes les suites extraites ديال UN كلهم converge vers elle. Une petite remarque غادي نديروها. إلا كانت لا سويت UN converge vers elle quand n tend vers l'infini
مع هاد ال هذا appartient à R union moins l'infini plus l'infini. انا اختاريت هاد لا سويت يو ان غادي نفترضوا باللي راها سويت ريال الوغ الا كانت لا ليميت ديال يو ان هي ال تقدر تكون عدد ال يعني عدد كينتمي ل ار ولا تعطينا موال لانفيني ولا بلوس لانفيني فامبليك بانه لي سويت اكستريت اللي كيتكتبوا على شكل يو سيغما ان هاد لي سويت اكستريت مالهم كلهم لا ليميت ديالهم حتى هما غتكون ال كون ان تونفير لانفيني يعني الا كانت الليميت ديال يو ان عطاتني مثلا 3 غير مثال 3 فحتى لي سويت اكستريت كلهم غادي يعطيوني 3 الا كانت لا ليميت ديال يو ان هي بلوس لانفيني او بيان موان لانفيني فتا توت لي سويت اكستريت الليميت ديالهم غتكون بلوس لانفيني او بيان موان لانفيني بطبيعه الحال انا اختاريت يو ان اون سويت ريال اذا نتعرفوا على الان واحد الخاصيه اخرى مهمه واللي كتقول سوا يو ان اون سويت numérique et elle appartient à K. بطبيعه الحال K هي R ou bien C. اما تكون عندنا une suite réelle ou bien une suite complexe. Alors, U de N converge vers L si seulement si U de N et U de N plus 1 convergent vers L. بطبيعة الحال U de N U de N plus 1 كتسماو دي سويت اكستريت ديال UN. نديرو لا ديمونستراسيون. أول حاجة ديجا مونطرينا على هاد النتيجة الأولى، كنظن النتيجة الأولى واضحة. يعني إلا كانت النتيجة الأولى دونك راها كلاغ باسكو إلا كانت UN converge vers L. Alors, شنو قلنا toute suite extraite اي suite extraite هي converge vers L. وحنا عندنا U2N و U2N plus A ce sont des suites extraites. Alors, puisque U2N plus A ce sont des suites extraites, فهذا كيعني باللي U2N et U2N plus 1 بجوج بهم converge vers la même limite. Converge vers L. Donc, l'implication الأولى راها واضحة. Maintenant, نمشيو للدوزيام امبليكاسيون. الوغ غادي نحاولوا نمونطريو بانه سي U2N et U2N plus 1 convergent vers L, alors حتى UN converge vers L. Alors supposons que U2N et U2N plus 1 convergent vers L. ونمونطريو بلي UN converge vers L. Alors غادي ناخدو soit epsilon supérieur strictement à 0. Donc بما ان هذه converge vers L وهذه converge vers L شنو كيعني هذا؟ كيعني بلي il existe كاينين il existe نكتبوها il existe واحد لو كوبل N1 N2 appartient à N carré tel que pour tout N appartient à N إلا كان N supérieur égal à N1 هذا الشيء درنا في la définition ديال la convergence d'une suite implique que la valeur absolue ديال U de N moins L inférieure strictement à epsilon ياك دونك هذا درناه ديجا في la définition. إلا كان n supérieur égal à n2 إلا كان n كبر من n2 فلا valeur absolue ديال u de n plus 1 moins l inférieur strictement à epsilon. إذا الآن l'objectif ديالي هو خصني نمونطري باللي حتى un converge vers l يعني خصك تمونطري باللي بطبيعة الحال n إلا كان supérieur égal à n هاد n هذا أنا مازال ما عرفتوش ياك هذا هو اللي خصني نمونطريه خصني نمونطري بانه pour tout n appartient à n si n supérieur égal à n خصك تمونطري بانه لا فالور ابسولي ou bien لو موديول على حسب لا سويت واش ريال او كومبلكس un moins l حتى هي inférieur strictement à epsilon. دابا خصني نلقى لا فالور دو n n supérieur égal à n implique que la valeur absolue ديال un ou bien le module un moins l inférieur strictement à epsilon. الان كيفاش نمونطريو باللي UN converge vers L شنو هي المعنى ديال UN converge vers L انا ديجا فيكسيت ابسيلون اختارينا ابسيلون supérieur strictement à 0 خصنا نمونطريو هادشي اللي شفنا في الكود pour tout n appartient à n avec n supérieur égal واحد n هاد n راه مجهول هو اللي كنقلب عليه implique que la valeur absolue ou bien le module de UN moins L inférieur strictement à epsilon. إذا أنا لو بروبليم ديالي سي دو تروفي لا فالور دو غران ان شكون هو هاد غران ان
هذا هو البروبليم. بحيث الا كان ان كبر من ان خصها تجينا لا فالور ابسولي ديال يو ان موان ان صغار من ايبسيلون. واخا دابا انا الهدف خصنا نوصلوا في داك التالي داك لا فالور ابسولي ديال يو ان موان ان صغار من ايبسيلون. شوفوا معايا مزيان، هادشي راه غادي يعاوني. هنا كاين دو كا هنا عندك دو زين هنا بار، هنا دو زين بلس ان بار. دونك كيفاش غادي نخدموا حنايا؟ غادي نفترض الحاله الاولى بان ان بار، نفترضوا باللي ان بار ياك. الا كان ان بار يعني ان كيتكتب على شكل اياش، كيتكتب على شكل واحد دوكا، هذا هو بار موا ال. وحنا كنعرفوا بان لا فالور ابسولي او بيان لو موديول ديال يو دو زين موا ال صغار من ايبسيلون. فوقاش؟ الا كان ان كبر من ان، هذا غادي يكون صغار من ايبسيلون، هذا كيشبه لهذا، ولكن فوقاش؟ كاين واحد الشرط، خص يكون ان سوبيريور ايكال ان 1. بطبيعه الحال انت هنا عندك ان، ولكن انا شنو عندي هنايا؟ كا، يعني غنحيد ان وندير بلاصتو كا، يعني خص يكون كا سوبيريور ايكال ان 1. شوفوا هاد كا مضروبه في جوج، دونك 2 كا سوبيريور ايكال جوج ان 1. شكون هي جوج كا؟ جوج كا هي ان، يعني ان سوبيريور ايكال جوج ان. بطريقه اخرى، الا كان ان سوبيريور ايكال جوج ان 1، فهذا شنو كيعني؟ دونك هذه بطريقه اخرى كيعني بان هاد لا فالور ابسولي ديال يو ان او بيان لو موديل ديال يو ان موا ال اللي كتساوي لا فالور ابسولي او بيان لو موديل ديال يو دو كا موا ال، هذا راه صغار من ايبسيلون. يعني هاد الشيء فوقاش كيكون صغار من ايبسيلون؟ الا كان ان كبر من جوج ان. راه باينه. علاش؟ لحقاش قلنا هذا ان الا كان كبر من جوج ان نديرو العكس. شكون هو ان؟ هو دوكا، يعني دوكا مالو كبر من جوج ان، غتمشي جوج مع جوج يعني كا كبر من ان. الوغ بويسكو كا كبر من ان 1، الوغ لا فالور ابسولي او بيان لو موديل ديال يو دو كا موان ان راه صغار من ايبسيلون، على حسب هادشي اللي كتبين لنا هنايا. هادشي لحقاش كيكون صحاح سي ان سوبيريور ايكال ان 1، غير انا بلاص ان عندك هنا كا. صافي. دونك احنا اتفقنا انه في الحاله ديال ان ملي غادي يكون بار، خاص واحد الشرط، خاص يكون ان سوبيريور ايكال 2 ان 1. دابا نشوفوا الحاله الثانيه. الا كان يعني ان امبير، يلا لا فالور ابسولي او بيان لو موديول ديال يو ان موا ال. الا كان امبير يعني كيتكتب على شكل 2 كا بلس 1 موا ال، حنا بغيناه يكون صغار من ايبسيلون. هذا فوقاش كيكون صغار من ايبسيلون؟ هي الحاله الثانيه، خاص يكون ان سوبيريور ايكال ان 2. بالنسبه لي هنايا ان، ولكن بالنسبه لي هنايا كا، يعني كا خاصها تكون سوبيريور ايكال ان 2. زيد نضربوها في جوج، 2 كا سوبيريور ايكال 2 ان 2 ونزيدو 1، 2 كا بلس 1 سوبيريور ايكال 2 ان 2 بلس 1. وبطبيعه الحال شكون هي 2 كا بلس 1؟ هي ان سوبيريور ايكال 2 ان 2 بلس 1. اذا الشرط الثاني شنو هو؟ الا كان ان كبر من جوج ان 2 بلس 1، فكيعني باللي هذا راه صغر من ايبسيلون. متفقين؟ دونك دو كا. اذا انا في الحاله الاولى لقيت ان كبر من جوج ان 1 الا كان ان بار، والا كان ان امبير سيكون ان كبر من جوج ان 1 2 بلس 1. دونك انا شنو غادي نختار؟ غادي نختار باللي سوا ان لو ماكس ديال هادو بجوج، لو ماكس ديال هذا وديال هذا. دونك سوا ان لو ماكس ديال من؟ ديال جوج ان 1 جوج ان 2 بلس 1. صافي مزيان. دونك هنا لقيت لا فالور ديال ان واللي عندي بها الغرض. دونك غادي نمشيو دابا للحاله نيميرو 1. غادي نفترضوا باللي سوا غادي ناخذوا ان ديالنا كي داير سوا ان افار ياك، وغادي نفترضوا باللي ان راه سوبيريور ايكال ان هو هذا الماكس ديالنا. بطبيعه الحال الا كان ان كبر من ان، خصنا الهدف ديالنا نمونطرو بان لا فالور ابسولي ديال يو ان موا ال او بيان لو موديول صغار من ايبسيلون. صافي. الوغ مزيان، ان ابار، ان ابار شنو كيعني هذا؟ ça veut dire il existe un élément k qui appartient à n tel que n égale 2k. صافي مزيان. الوغ جوستر عندنا n supérieur égal à n implique
شكون هي ان؟ ça veut dire 2k. 2k كبر من ايش؟ كبر من ان. الا كان كبر من ان فهو كبر من جوج ان 1 وكبر من جوج ان 2 بلس 2. انا اختار جوج ان 1 دونك راه كبر من جوج ان 1 لحقاش ان كبر من جوج ان 1. مزيان، غتمشي 2 مع 2 دونك ك كبر من ان 1. لقيت انا ك كبر من ان 1. تبع معايا مزيان، ك غير بلاص هاد ان دير لي ك كبر من ان 1. شنو كيعني هذا؟ كيعني بان لا فالور ابسولي ديال يو ان موان ال اللي هي شكون هي اون؟ ان هي 2 ك موان ال، ها هي 2 ك، ها هي لا فالور ابسولي او بيان لو موديول ديال يو 2 ك موان ال. ما ننساش ك كبر من ان 1 مالا صغر من ايبسيلون. جبتها من هادي صافي. دابا غنجينيراليزي لان ما ننساش اختاريت ان بير و ان سوبير ايغال ا ان. دونك جينيرالمون شنو غادي نقولو؟ pour tout n appartient à n avec n supérieur ou égal à n. ما ننساش الحاله الاولى n كي داير اي بار. pour tout n appartient à n avec n supérieur ou égal à n. maintenant la valeur absolue ou bien le module ديال un moins l شنو لقيناه؟ لقيناه فعلا صغار من ابسيلون. نمشيو دابا للحاله الثانيه. الحاله الثانيه غادي ناخذ soit n est impair، وبطبيعه الحال خص يكون n supérieur ou égal à n اللي هو الماكس ديال هاد الجوج. اذا n est impair. شنو كيعني هذا؟ n impair implique qu'il existe un élément k qui appartient à n tel que n égale 2k plus 1. صافي مزيان. ديجا عندنا n supérieur égal à n و n مالو؟ n راه كبر من هذا لحق n هو الماكس ديال هادو بجوج. دونك n كبر من هذا دونك حتى هاد n راه كبر من هذا. دونك n supérieur égal جوج n جوج بلس 1. صافي مزيان. شكون هو n؟ هو 2k بلس 1. صافي كبر من او يساوي جوج ان 2 بلس 1. دونك بطبيعة الحال غتمشي واحد مع واحد، واحد ناقص واحد تمشي واحد مع واحد بطبيعة الحال. دونك غتمشي الواحد مع واحد ومن بعد جوج مع جوج. دونك النتيجة التالية ك سوبير ايكال ا ان. إلا كان ك سوبيريور ايكال ا ان 2 ك أكبر من أو يساوي ان 2 دونك لا فالور ابسولي ديال يو ان موان ال. شكون هي يو ان؟ هي يو بطبيعة الحال ان هي 2 ك بلس 1 موان ال. ها هي. الا كان ك كبر من ان جوج هذا كله غيكون صغار من ايبسيلون. علاش؟ من هذه. الا كان غير بلاص الا كان ان كبر من ان جوج هذا كامل صغار من ايبسيلون. غير بلاصه انت ان انت عندك هنا ك. هادشي اللي كاين صافي. دونك دابا غنجينيراليزي. دونك كيل كو سوا ان ابارتيان ا ان غير بطبيعه الحال يكون ان بير. ف سي ان سوبير ايكال ا ان اللي هو الماكس ديال هادو بجوج لا فالور ابسولي او بيان لو موديول يو ان موان ال inférieur strictement à epsilon. ودابا غنجينيراليزي. دونك سواء كان ان بير ou bien n impair. شنو مونطرينا؟ مونطرينا بانه pour tout n appartient à n الا كان n supérieur égal à n لان هو الماكس ديال هادو بجوج لقينا بان لا فالور ابسولي او بيان لو موديول ديال u n moins n inférieur strictement à epsilon. ودابا غنجينيراليزي بصفه عامه لان ديجا بدينا البرهان ديالنا سوا epsilon supérieur strictement à 0. Donc, quel que soit epsilon supérieur strictement à 0, il existe un n. لقينا n. شكون هو n؟ C'est le max ديال جوج n1 جوج n2 plus 1 مالو appartient à n tel que pour tout n appartient à n avec n supérieur égal à n. شنو لقينا؟ لقينا la valeur absolue ou bien le module ديال un moins l inférieur strictement à epsilon. شنو كاين هذا؟ كاين فعلا بان un converge vers l quand n يعني كيمشي لا لانفيني. وهكا كنكون استطعت موntrer لا دوزيام امبليكاسيون وبالتالي فاستطعت يعني نبرهن على هذه الخاصيه. اذا الخاصيه U de n converge vers L si et seulement si U de n et U de n plus 1 اللي هما 18 extraits converge vers L. نديرو واحد لا رومارك اخيره. الا كانت عندنا U n مثلا اون سويت ريال U n الا كانت سويت ريال فإلا كانت لا ليميت ديال يو ان لا ليميت ديالها يعني يو ان طون فيغ ال كون ان كيمشي للانفيني كيكافئ هاد ال هذا حنا غنشوفو سواء كان هاد لا ليميت سواء كانت فيني او بيان انفيني.
يعني هاد ال appartient à R union moins l'infini نزيدو هنا plus l'infini. يعني سواء كانت لا ليميت ديال يو ان كتعطيك ال هاد ال تعطيك ان ريال او بيان عطاتنا موان لانفيني ولا بلوس لانفيني، دونك هذا كيعني بانه حتى لي سويت يو دو ان حتى هي اونفير ال في لانفيني، وحتى يو دو ان بلوس ان اللي هما لي دو سويت اكستري حتى هي تونفير فيغ لا ميم ليميت اللي هي ال كون ان تونفير لانفيني. الوغ يعني الا كانت الليميت ديال يو ان هي ال سواء كان ال ان نومبر ريال ولا موان لانفيني ولا بلوس لانفيني، ف يو دوزين بلوس ان هما عندهم لا ميم ليميت. نفس الشيء الا كانت يو دوزين الليميت ديالها هي ال يعني عطاتك شي عدد ولا موان لانفيني او بيان بلوس لانفيني، وكذلك يو دوزين بلوس عطاتنا ال حتى يو ان غتعطينا ال.